السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين مع الصحه؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وفي صحه جيده ان شاء الله يا ربي. شحال ما حطيت شي فيديو في القناه. اليوم اضطريت انني نحط نظرا لطلب واحد المجموعه من النساء وصديقات ديالي في الجروب. قلت لهم غادي نحط ان شاء الله فيديو ويستافد منه الجميع بالنسبه لهاد الموجه ديال البرد اللي كاينه، وهاد الوليدات اللي كيمرضوا بلا غريب وكيمرضوا كتولي عندهم الكحبه والصدر وهذا. فان شاء الله كانوا تيهضروا على شي وصفه اللي تكون افيكاس وشي سيرو هكا اللي يكون دائما عندهم في الدار في الحالات الطارئه. مهم بنات ان شاء الله هذا الفيديو غادي يهمكم بالنسبه اللي عندهم الوليدات الصغارين. غادي نشارك معكم اشياء اللي مفيده وغتستافدوا منها بحكم التجربه. ان شاء الله. المهم غير بين قوسين ابغى نفتح واحد القوسين بالنسبه علاش ما بقيتش كنحط في القناه. البنات اللي قراب مني راهم عارفين، واللي كنتواصلوا هكا في الفيسبوك وفي الانستا. غير بغيت نقول لكم البنات، راه شنو نقول لكم، انا صراحه ما بقيتش بغيت نحط روتينات، صافي عييت. ماشي عييت يعني هكا عييت باش نصاوب ونقاد نو. عييت لانني ما بقيتش مرتاحه مني وليت كنشارك حياتي مع الناس. الصراحه ما بقيتش مرتاحه، ما عرفتش علاش، واش كلشي بحالي ولا غير انا، مع احترامي للبنات اللي تيديروا هكا روتينات وداك الشيء. ولكن صراحه من الاحسن تبقى حياتك الخاصه خاصه بك. اش غنقول لكم بالنسبه غنبقى نشارك معكم هكا شي حاجه جديده. مثلا شريت شي حاجه جديده واستفدت منها بالنسبه للاثمنه، بالنسبه وصفات طبيعيه، بالنسبه للطبخ وهذا في المطبخ. ان شاء الله غنشارك معكم، غادي نحاول انني نحاول اني نبدل شويه المحتوى ديال القناه. ولكن زعما جينيرالمون بالنسبه للروتين وهذا. مش غنقول لكم، كتحسي بان كتولي اي حاجه درتيها يعني كيشوفوها معك الناس. يعني كاين اللي كيقول تبارك الله، كاين اللي كله كيفاش العين، يعني كله كيفاش كيشوفك. فهنا كتدخلوا اشياء صراحه وقدوا حوائجكم بالكتمان، يعني الانسان يقضي الحوايج ديالو بالكتمان. ما عرفتش الناس شنو. مهم ما عرفتش كيفاش غنشرح لكم، ولكن من الاحسن ان قلت تبقى الحياه الشخصيه او الحياه الخاصه تبقى خاصه. ما فيها باس هكا شي حاجه نستافدوا منها جميعا. بالنسبه للاثمنه الاتات او الاثمنه ديال شي حاجه هكا اللي ممكن تفيدني انا وتفيدك انت، وعلاش لا. ولكن شي حوايج خاصين من الاحسن ان الواحد يبعد منهم، يبقاو هكا خاصين ديالو. المهم سمحوا لي البنات، المهم انا غير فتحت هاد القوسين وقلت لكم الصراحه. ولكن ان شاء الله غنبقى نحط في القناه وصفات طبيعيه وهكا الطبخ وبحال هكا شي حويجات اللي نستافدوا منهم. المهم بالنسبه للبنات اليوم هذا الفيديو هذا كما قلت لكم خاص بالنسبه اللي عندهم لا غريب وعندهم الوليدات الصغار مرضين ليهم. ابيكسول رائع وممتاز، ابيكسول رائع وممتاز بالنسبه اللي عندهم الوليدات كيكحبوا، اللي عندهم الحنجره، اللي عندهم الحنجره شويه مجرحه ليهم، الوليدات اللي كيهضروا تحسي بهم باحين. وحتى اللي كيقربوا مثلا تيعمروا داك سميتو، كتبقى داك الصدر عندهم كيعمر. فهذا راه زوين، تيرطب الحنجره وكيهدئ القصبات الهوائيه. استغفر الله العظيم. المهم البنات راه دابا هاد الريح هذا راه علينا كلشي كبار وصغار. بالنسبه لأنا ابيكسول راه عندي حتى الكبار، هانتوما صراحه كنشربوه زوين. وكيقوي حتى المناعه من مستخلصات النحل وال الايكيناسيا. المهم البنات راه زوين هذا، وراه بالنكهه ديال الفراوله. المهم بالنسبه للوليدات اللي ما تيبغيوش يشربوا الدواء، راه غير هذا راه عرفتي راه غادي يوليو لاصقينكم عليه. غير هو بطبيعه الحال كيتعطى 3 ديال المرات في النهار من بعد الاكل. هذا ضروري يكون عندكم، يعني راه الاطفال ابتداء من عام تقريبا، وممكن تعطيو حتى 6 شهور 7 شهور، يعني اقل من 4 سنوات. هما ديال اقل من 4 سنوات. يعني من معلقه صغيره وحده 3 ديال المرات. اللي عندهم فوق 4 سنين يعني حتى 12 عام، معلقه كبيره وحده، كبيره واحده او 3 الى 4 مرات في اليوم. مهم الصراحه البنات هذا ايبيكسول زوين بزاف. ما يخطاكمش البنات، هذا اللي عندهم الاطفال عندهم الرضع في الدار ما يخطاكمش هذا ابيكسول. بالنسبه اذا كانت سخانه مع الكحبه ومع الصدر وهذا ضروري لونتيبيوتيك.
لونتيبيوتيك ضروري، يعني اكلاف ولا اموكسيل. المهم شوفوا اموكسيلين ولا بالنسبه كتمشيو غير عند الفارماسي راه كيعطيكم بلا ما تحتاجوا تمشيو كاع دوزوا عند الطبيب. يعني غير الفارماسي اللي كان قديم وهذا راه هو كافي. صافي البنات كما شفتوا هنايا قلت لكم هاد ابيكسول زوين ما يخطاكمش، وغنشارك معكم حتى هاد القويلبات هادو البنات بالنسبه للوليدات هادو راه فنين، حتى هما خاصهم ضروري هادو يكونوا عندكم في البيت ديالكم. بالنسبه لسيبوسيدال باراسيتامول هذا راه فن زوين هكا في جوج المرات بالنهار ولا حتى غير بالليل. بالنسبه لي انا كنديرو غير بالليل بنتي. بنتي يلا غادي تكمل العام، ومهم عندها عام غتكمل عام و4 شهور. هذا راه زوين البنات وعرفتوا زوين حتى الكحبه حتى الحمى. مهم بالنسبه للحمى اللي بغيت نشارك معكم، مني كتكون الحمى السخانه طالعه بزاف راه ما تتنفع معها غير دوليبران. باش نكونوا واقعيين هذا راه ما تيقديش فيها بزاف. هذا مزيان ديك الحمى اللي كتكون شويه خفيفه مع البرد ومع هكا كيكون الوليد شي شويه العوينات دامعين وهذا فيصلح لي هذا فقط. اما اذا كانت سخانه نيت سخانه فمن الاحسن دوليبران. ولا كانت دوليبران و3 ديال السوايع دوليبران 3 السوايع سيرو. دوليبران بوحدها 6 السوايع عاودي ديري قويلب، كل 6 السوايع عاودي ديري قويلب. صافي البنات المهم هذا راه زوين، هذا راه احسن من تا كوكليسيدال زوين، تا كوكليسيدال بالفليو تا هو زوين. كاين اللي كيحكوا كيديروا الوليدات هكا على سديرهم ولا هكا تحت الطويبقات ديالهم الطويبقات ديالهم. المهم سمحوا لي على على التعبير. صافي البنات كما قلت لكم هذا سيبوسيدال بحالو غير هذا قلت لكم زوين للسعال وحتى المسكن الالام اللي كيكونوا عندكم الدريسات حتى ما كتعرفوش الوليدات راكم عارفين ملي تيمرضوا ما كتبقاو عارفين لا شنو كيضرهم لا واش الدراس واش المسترنات واش. مهم بالنسبه لهذا سيبوسيدال زوين حتى الالام مسكن للالام رائع رائع رائع. هذا سيبوسيدال خاصو يكون عندكم دائما. دوليبران البنات الدواء ديال السخانه دوليبران. بالنسبه لهذا ديال البرد بالنسبه للكحبه وهكا هذا حتى هو زوين. بالنسبه لي عند الوليدات كبارين وكتجيهم الكحبه والحساسيه بريمالا بريمالا يكون عندكم حتى هو في الدار. انا صراحه بريمالا ما كانش كيخطاني مني داروا بناتي 3 زون هكاك حتى تقريبا حتى وصلوا ل 6 زون 7 طون هكا. بريمالا ديما كتلقاوه عندي في الدار لدرجه ان والله العظيم واحد المره جارتي مسكينه هي وقع ليها حساسيه ما عرفتش شنو كلات بنتها وداك الشيء جات كتدق عليا قالت لي ما لقاش عندك شي دواء الحساسيه. قلت لها هاكي ها عندي بريمالا هاكي وسي فغي بريمالا افيكاس زوين بالنسبه للوليدات. الادويه اللي ما كتبيريماش مش يعني ما خاصهاش فقط غير اون فوا تحل كتبقى مثلا اسبوع ولا بحال لي زونتيبيوتيك تبقى عندكم مده طويله ما فيها بس تبقى عندكم في الدار. يعني اون فوا تسالي تاخذوها كتنفع ياكلوا شي حاجه تحكا شي حاجه هكا كتلقاو باش انكم تقديو خصوصا ملي كتجيكم مع السبت والحد ولا كتكونوا مسافرين ولا مهم عطله او شي عيد وطني او لا ما عندكم ما كاينش. المهم خصوصا الليل مازال كنقولوا بنهار بيرمانونس وداكشي ولكن لا خصوصا بالليل كيكون الانسان هكا تيبغي شي حاجه اللي تكون عنده في الدار. مهم البنات كما قلت لكم الله يجيب الشفاء للجميع. هذا الكبار حتى هو راه زوين. بالنسبه قلت لكم الحنجره رائع رائع افيكاس. صافي باش كخلاصه الانتيبيوتيك ملي كتكون السخانه طالعه والكحبه والبرد وهذا راه ضروري من اكلاف ولا المهم شي انتيبيوتيك هكا اللي كيكون تيجي مع الوليدات على حسب كتمشي عند الفارماسي عفوا هو تيعطيك. والبنات حداو وليداتكم من البرد حداو وليداتكم من هكا داك التبدال المستمر. الدوش من الاحسن يكون في الوقيته ديال البرد الدوش بالليل. يعني اون فوا دوشي للطفل ديالك او الرضيع ديريكتومون للفراش يعني ديريكتومون تديه للفراش. صافي بالنسبه المهم هادو من النصائح كنا هضرنا بزاف على هذا الشيء في الجروب. بغيت نقول لكم البنات مهم البرد راه شي حاجه طبيعيه شي حاجه عاديه ضروري الوليدات يمرضوا ضروري غير هكا يكونوا الاحتياطات في الدار. و بالنسبه لداك السخان ديال الصدر وهذا من الاحسن ما تقويوش بزاف باش ما يولفوش الطفل. البصله والعسل الحر راه واحد شي حاجه اللي رائعه
شي حاجه اللي رائعه. بالنسبه للسيرو كيبقى عندك هكا يعني الا كانت يعني ما واجداش عندك ديك الوصفه او لا ما عندكش العسل، كذلك هكا ملي كتكوني خارجه ولا مسافره ولا هذا كتدي معك الدويات اللي كتحتاجي هكا لوليداتك، الدواء ديال السخانه، الدواء ديال الكحبه. المهم كلشي كيكون عندك بخير اللي عنده الوليدات ديما خاصو يكون مستعد. والله يحفظنا ويحفظ جميع الوليدات. صافي البنات كان هذا هو الفيديو ديال اليوم. نتمنى انه ينال الاعجاب ديالكم، وشريو ابيكسول يبقى عندكم في الدار هو سيبوسيدال ودوليبران طبيعه الحال ما خصهاش تخدم من الدار. هكا الوليدات كيمرضوا على غفله كتكوني واجده. صافي البنات الله يجيب الشفاء للجميع وشكرا لكم. ما تنساونيش من لي لايك ديالكم، واللي ما عمره ما يعني اول مره كيشوف القناه يتابونا في القناه بفعل الجرس باش يوصلكم الجديد. وخليتكم على خير، دمتم في رعايه الله، وان شاء الله ما نبقاش نتعطل عليكم، دائما وفيكم بالجديد.